السلام عليكم طلبة، كي دايرين؟ صافا مزيانين بخير. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا التتمه البارتي الرابعه من الكور ديالنا ديال جينيتيك ايمان، واللي كتعلق بلوكاريوتيب ايمان اي سي انومالي. وكيف ما شفنا يعني في الفيديو اللي تحط قبل من هذا تعرفنا على لو كروموزوم ابارتي دي ستركتور اي لورغانيزاسيون، كذلك شفنا بعض لي تيرم اللي عندهم علاقه بالكروموزوم اي لي تيب لي كروموزوم ابارتي دي سنترومير. واليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نتعرفوا على لوكاريوتيب ايمان، يعني غادي نتعرفوا على بار ديفينيسيون نشوفوا شنو كيعني لنا لوكاريوتيب ايمان، وكذلك لي برانسيب اي لي تكنيك اللي كنستعملوهم باش اننا كنحضروا واحد الكاريوتيب ايمان. يعني غادي نتعرفوا على بعض لي تكنيك ونشوفوا لي زيتاب ديالهم اللي كنتبعوهم باش اننا نوجدوا واحد الكاريوتيب ديال الانديفيدي. دونك بلا ما نطول عليكم كثر في التقديم وندوزو للكور ديالنا. بالنسبه للكاريوتيب ايمان par définition شنو كيعني لنا هذا الكاريوتيب ايمان؟ on a deux définitions. La première définition, le cariotype est l'identification et le classement des chromosomes d'un individu, c'est donc la configuration chromosomique d'un sujet. La deuxième définition, le cariotype est l'équipement chromosomique, nombre et forme des chromosomes caractéristique d'une espèce. يعني شنو كيقصدوا لنا هنا بالكاريوتيب؟ لوكاريوتيب كيتعتبر واحد ليدونتيفيكاسيون اي لو كلاسومون دي كروموزوم دان انديفيدي، يعني هو واحد التعريف او لا واحد الترتيب لو كلاسومون دي كروموزوم د واحد الانديفيدي، واللي كنقدروا اننا نسميوه لا كونفيغوراسيون كروموزوميك دان سوجي، يعني بحال واحد بطاقه تعريف لي كروموزوم بالنسبه لواحد الانديفيدي، حيت كنلقاو كل انديفيدي عنده واحد الكاريوتيب اللي كيتميزنا به. وبالنسبه لا دوزيام ديفينيسيون، لو كاريوتيب اي ليكيبومون كروموزوميك، يعني بالنسبه لو كاريوتيب كيتعتبرنا واحد الايكيبومون او لا واحد الجروب د لي كروموزوم، واللي كيتصنفنا ابارتي دو نومبر اي دو فورم دي كروموزوم. اذا لاحظتي واحد الكاريوتيب كتلقى لي فورم دي كروموزوم يعني متشابهه، وكذلك عندنا لو نومبر ماشيين بالترتيب، يعني كنمشيو من الكروند فورم لبتيت فورم. لهذا كيتعتبرنا هنا لو كاريوتيب ليكيبومون كروموزوميك كيتصنفنا ابارتي دو نومبر اي فورم دي كروموزوم كاركتيرستيك دون اسبيس، وكيميزنا واحد الاسبيس كما قلنا يعني في الديفينيسيون الاولى. قلنا بالنسبه لي زانديفيدي كتلقى كل انديفيدي عنده واحد الكاريوتيب اللي كيميزو، وهذا يعني بالنسبه لديفينيسيون اون جينيرال بالنسبه للكاريوتيب قلنا كيتعتبرنا هو واحد ليدونتيفيكاسيون او لا لو كلاسومون دي كروموزوم دان انديفيدي، واللي نقدروا نسميوهم لا كونفيغوراسيون كروموزوميك دان سوجي، يعني بحال واحد بطاقه تعريف لي كروموزوم بالنسبه لواحد سوجي. وكذلك هو واحد ليكيبومون كروموزوميك واللي كيتصنفنا ابارتي دو نومبر اي فورم دي كروموزوم كاركتيرستيك دون اسبيس، واللي كيميزنا واحد الاسبيس. ودابا غادي ندوزو البرانسيب اي لي تكنيك اللي كنستعملوهم باش اننا نحضروا واحد الكاريوتيب دان انديفيدي. دونك بالنسبه للبرانسيب اي تكنيك دو كاريوتيب عندنا دو برانسيب او لا دو تكنيك. لا بروميير تكنيك هي لا موداليتي تكنيك سيتوجينيتيك كلاسيك، واللي مهمه بزاف حيت غالبا كيستعملوها غير هي. ولا دوزيام تكنيك هي لا تكنيك دو فيش، غادي نشوفوها مور هاد البارتي هادي. دونك بالنسبه للبرانسيب اي تكنيك دو كاريوتيب قلنا لي موداليتي تكنيك سيتوجينيتيك كلاسيك. عقلوا مزيان على هاد سيتوجينيتيك كلاسيك حيت كيسولوا عليها وكيسولوا حتى على لي زيتاب ديالها. دونك قلنا بالنسبه لي موداليتي تكنيك عندنا سيتوجينيتيك كلاسيك واللي هي غالبا اللي كيستعملوها. بالنسبه لي زيتاب ديالها اللي كنتبعوهم باش اننا كنحضروا واحد الكاريوتيب عندنا 7 لي زيتاب، واللي مهمين يعني خصك تعرفهم بالترتيب باش ملي يطرح عليك دي كيستيون يقول لك عطيني لا موداليتي او لا تكنيك لا بلي اوتيليزي باش اننا كنحضروا واحد الكاريوتيب هي لا سيتوجينيتيك كلاسيك، ويقدر يطلب منك حتى لي زيتاب باش انك تحضر واحد الكاريوتيب بالنسبه لهاد سيتوجينيتيك كلاسيك، وهما هادو 7 لي زيتاب. دونك بالنسبه لا بروميير ايتاب عندنا ميس اون كولتور دو 5 ا 10 سكوت بليس سوريم بليس ان ميتوجين بي اتش ا بليس اونتي بيوتيك. هذه بالنسبه لا بروميير ايتاب. كناخذوا من واحد الكولتور اللي غادي ناخذوا منه ديك لي كروموزوم من 5 حتى 10 د القطرات، كنزيدوا عليهم السيريم، كذلك كنزيدوا عليهم ميتوجين بي اتش 1
كذلك كنزيدو عليهم اونتي بيوتيك. علاش كنديرو هذا الميلونج هذا؟ باش ديك لي سيلول اللي عندنا في ديك الكولتور كنخليهم انهم يدخلوا في واحد ديفيزيون سيلولير، يعني غادي يدخلوا لنا في واحد الانقسام. دونك بالنسبه لا دوزيام ايتاب عندنا بلوكاج دي سيلول اون ميتافاز par la colchicine après 2-3 jours de culture à 37 degrés C. Donc بالنسبة للإيتاب الثانية واللي هي البلوكاج دي سيلول. شمن مرحلة غادي نبلوكي فيها لي سيلول ديالي؟ غادي نبلوكيها اون ميتافاز. علاش قلنا بالضبط كنبلوكيوها في الميتافاز؟ كنا ديجا هضرنا عليها في الفيديو اللي قبل من هذا، حيت ديك لا كروماتين كيتحول لي للكروموزوم، يعني كيكون في الاول يعني ديكوندونسي، كيكون يعني مشبك، يعني ما باينينش لي كروموزوم ديالي تما، ما يمكنليش انني ندير لو كاريوتيب. لهذا كندير هاد البروميير ايتاب باش انني كندفع ديك لي سيلول يدخلوا يعني في واحد ديفيزيون سيلولير، وفي المرحله الثانيه كنبلوكي ديك لي سيلول في المرحله ديال الميتافاز. علاش؟ حيت ديك لا كروماتين كيتحول لي لي كروموزوم، كيعطي لي دي كروموزوم كوندونسي، يعني وقع لهم ديك التلولب وكيرجعوا واضحين بزاف. باغ اكزومبل بحال هيدا كيعطيو لي دي كروموزوم اللي هما دي كوندونسي، اولا مثلا بحال هيدا يعني دي كروموزوم اللي واضحين اللي ممكن انني نشوفهم يعني بالميكروسكوب. دونك هذه بالنسبه لا دوزيام ايتاب. قلنا بلوكاج دي سيلول اون ميتافاز باغ لا كولشيسين، كنستعملوا هذا الكولشيسين واللي الدور ديالو انه كيبلوكي لنا ديك لي سيلول في المرحله ديال الميتافاز ابخي 2-3 جور دو كولتور ا 37 دوغري سي. كنخليوها جوج بعد 3 اولا من جوج حتى 3 ايام في واحد التمبيراتور اللي هي 37 دوغري سي. بالنسبه لو تروازيام ايتاب عندنا شوك ايبوتونيك بور ديسبيرسي لي كروموزوم KCL. بالنسبه لو تروازيام ايتاب كنديرو شوك ايبوتونيك. شنو الدور هاد الشوك ايبوتونيك؟ كيخليونا ديك لي سيلول انهم ينفجروا، يعني باش ديك لي كروموزوم اللي عندنا لداخل النوايو يخرجوا لنا من الوسط. لهذا كنديروا شوك ايبوتونيك بور ديسبيرسي لي كروموزوم، باش ديك لي كروموزوم اللي خاصنا حنا نصنفوهم او لا نكلاسيوهم يخرجوا من الوسط باش ناخذوا من الميكروسكوب ونقدر انني نشوفهم. وهاد شوك ايبوتونيك باش كنديرها كاسي. هذه بالنسبه لو تروازيام ايتاب. بالنسبه لو كاتريام ايتاب عندنا فيكساسيون باغ ان ميلونج الكول اسيد اسيتيك. هنا بالنسبه للكاتريام ايتاب ملي كندير شوك ايبوتونيك في تروازيام ايتاب، يعني كنخرج ديك لي كروموزوم من ديك الوسط، شنو خصني ندير موراها؟ خاصني نفيكسي ديك لي كروموزوم. علاش؟ حيت اذا خليتهم يعني في ديك الوسط غادي تشونجا لهم ستركتور ديالهم اولا غادي يتلاشاو، يعني ما غاديش يبقاو. حيت ملي غادي يكونوا في النوايو كيكون عندهم واحد الميليو اللي خاص بهم، يعني كيتعايشوا فيه. ملي غادي يخرجوا لواحد الوسط غتشونجا لهم يعني ديك لي كاركتيرستيك ديك الميليو هذاك، لهذا ما غاديش يبقاونا في لا ميم ستركتور. دونك شنو خصني ندير؟ خاصني ندير الكاتريام ايتاب اللي هي فيكساسيون par un mélange alcool acide acétique. هذا الالكول اسيد اسيتيك هو اللي كيساعدني باش انني كنفيكسي ديك لي كروموزوم وكيبقاو في لا ميم ستركتور ديالهم. هذه بالنسبه للكاتريام ايتاب. بالنسبه للسانكيام ايتاب عندنا ايتالومون سور اون لام. ملي كنزيد ديك الالكول اسيد اسيتيك كيتفيكساو لي ديك لي كروموزوم وكيبقاو لي في لا ميم ستركتور. كتجي المرحله الخامسه وكندير الايتالومون سور اون لام، يعني كناخذ ديك العينات ديك لي كروموزوم اللي عندي في ديك الوسط وكنديرها سور اون لام. اللام هي ديك الزجاجه ديال الميكروسكوب، كندير عليها ديك الشونتيون ديالي اللي غادي نلاحظوا في الميكروسكوب، ومن بعد غادي ندوز للايتاب اخرين. قلنا السانكيام ايتاب هي ايتالومون سور اون لام. étape 7 اللي هي l'observation au microscope optique après marquage en bande coloration. يعني في الايتاب 7 ولا ملي كندير الايتاب 5 يعني ايتالومون سور اون لام ديك الزجاجه ديال الميكروسكوب، شنو كيبقى خصني ندير؟ خصني نهز ديك الزجاجه وننزلها في الميكروسكوب باش انني كنلاحظ ديك لي كروموزوم. دونك هذه بالنسبه للايتاب 7 يعني لوبسيرفاسيون او ميكروسكوب اوبتيك. بالنسبه لي كروموزوم نقدروا اننا نلاحظوهم غير بالميكروسكوب اوبتيك، وملي كنديروهم يعني في الميكروسكوب اوبتيك حتى كنديروا لهم الكولوراسيون، يعني كنديروا لهم ماركاج اون بوند، هي واحد تيب ديال الكولوراسيون، عاد كنديروهم في الميكروسكوب باش اننا كنلاحظوهم. علاش؟ حيت ملي كنديروا لهم هذا الماركاج اون بوند او لا واحد تيب ديال الكولوراسيون
ملي كنلاحظوا في ديك الميكروسكوب اوبتيك كيتلاحظوا لي يعني واضحين، كيتلاحظوا لي كولوري. لهذا كنزيد لهم هذا الماركاج اون بوند باش انهم كيتلاحظوا يعني الشكل ديالهم واضح، وباش نقدر انني نصنفهم بتصنيف صحيح. وكتبقى لي ديغنيير ايتاب اللي هي المرحله السابعه، لي ميليور ميثود sont photographiques et les chromosomes sont alors découpés et classés par paire. بالنسبه لاخر ايتاب واللي هي ملي كنلاحظ انا ديك العينه في الميكروسكوب اوبتيك، شني كندير لها دي فوتوغرافي، يعني كناخذ لها دي فوتو، كندير لها تصاور من خلال ديك الميكروسكوب، وكندير ديكوبي اي كلاسي بار بير، يعني كنكوبي ديك لي كروموزوم من ديك الفوتو اللي كناخذ وكنكلاسيهم بار بير يعني بالازواج. يعني كندير في الاوبسيرفاسيون او ميكروسكوب اوبتيك، كنجي لديك العينينه ديال الميكروسكوب وكناخذ الفوتو نديك الشونتيون اللي غادي نشوف من التحت، وديك الفوتو اللي غادي ناخذو غادي نحاول نقطع ديك لي كروموزوم يعني بالمقاس، وغادي نرتبهم على حساب باغ بيغ، يعني على حساب الفورم ديالهم، وكذلك حتى على حساب الطول ديالهم والسنترومير. هذه هي اخر ايطاب. ومن بعد ملي غادي نرتبهم يعني من الكبير للصغير غادي نحصل على واحد الكاريوتيب ايمان. هادو هما لي زيتاب اللي مهمين بالنسبه للسيتوجينيتيك كلاسيك. والسيتوجينيتيك كلاسيك هي التكنيك اللي اكثر استعمالا باش اننا كنحضروا واحد الكاريوتيب ايمان. دونك ضروري خصكم تعقلوا يعني لا سيتوجينيتيك كلاسيك وحتى لي زيتاب ديالها وبالترتيب. والكاركتير او الكريتير او الميزه باش اننا كنصنفوا دي كروموزوم في واحد الكاريوتيب ايمان، عندنا كريتير دو كلاسومون دي كروموزوم، يعني الميزه اللي كنستعملوها باش اننا كنصنفوا دي كروموزوم. لي كروموزوم ايمان سون كلاسي en fonction de leur taille et de la position du centromère qui définit l'indice centromérique. وهذه ديجا كنا هضرنا عليها في الفيديو اللي قبل من هذا في لي تيب لي كروموزوم. قلنا باش حنا نصنفوا لي تيب لي كروموزوم اللي عندنا علاش كنعتمدوا على الطاي، يعني لوغ طاي دو الكروموزوم et la position du centromère. وهذه هي اللي مهمه. يعني كنعتمدوا على جوج حوايج، كناخذوا دي كروموزوم اللي عندهم لا ميم طاي يعني لا ميم لونغور، وكذلك كنشوفوا البوزيسيون دي سنترومير خاص تكون عندهم نفس البوزيسيون دي سنترومير. هادو لي دو كاركتير اللي كنعتمدوا عليهم باش اننا كنرتبوا دي كروموزوم في واحد الكاريوتيب ايمان. دونك هذه هي بالنسبه لا بروميير تكنيك اللي هي سيتوجينيتيك كلاسيك. ودابا ندوزو نشوفوا لا دوزيام تكنيك اللي قلنا هي لا تكنيك دو فيش. دونك بالنسبه لا دوزيام تكنيك اللي قلنا هي لي تكنيك دو سيتوجينيتيك موليكولير فيش. اذا شنو كتعني لنا هاد لا تكنيك دو فيش او لا كيفاش كتم؟ عندنا اولا لا سيتوجينيتيك موليكولير بيرمي ليتود دو جينوم par l'hybridation in situ fluorescente فيش. هنا هاد لا تكنيك دو فيش اول حاجه كتسمحنا بليتود دو جينوم، يعني كتمكننا اننا ندرسوا واحد الجينوم كيفاش باغ ليبريداسيون انيسيتي فليوريسونت، يعني بواحد الهيجان ليبريداسيون انيسيتي فليوريسونت. هاد الفليوريسونت كتعني لنا هي التفلور. دونك هذه هي لوبجيكتيف او لا باز د هاد التكنيك. هذه هي يعني كتمكننا من واحد ليتود دي جينوم باغ ليبريداسيون انيسيتي فليوريسونت واللي كنسميوها فيش. ثانيا عندنا لا فيش consiste à l'hybrider une séquence d'ADN masquée avec un fluorescente sur une préparation chromosomique et sur du noyau en interphase. بالنسبه لهذا الفيش هذه هذه التكنيك هذه consiste à l'hybrider une séquence d'ADN، يعني كديرنا واحد الابريداسيون l'hybridi d'une séquence d'ADN، واحد l'hybridation de واحد séquence de l'ADN marquée avec un fluorescente كيكون ماركي افيك واحد التفلور او لا فلوريدريك. باغ اكزومبل قلنا لا فيش consiste à hybrider une séquence d'ADN marquée avec un fluorescente sur une préparation chromosomique، يا اما كتم على واحد البريباراسيون كروموزوميك او لا على دينيو اون انترفاز او لا على النواة في المرحله د الانترفاز. هذه بالنسبه لا دوزيام ايتاب، يعني لا فيش كونسيست ا ابغيدي كديرنا واحد الهيجان
d'une séquence d'ADN واحد المتتالية de l'ADN marquée avec un fluorescent sur une préparation chromosomique ou là على d'union en interface. Le troisième, après hybridation, on peut alors visualiser directement la cible que l'on va étudier en détectant en microscopie à épifluorescente le signal généré par la sonde. بالنسبة la troisième étape, ملي كتمنا هاد l'hybridation d'un séquence d'ADN ديك الساعة كيمكننا أننا نلاحظوا ديك لا cible ديالنا أو ديك الهدف ديالنا. يعني في troisième étape après l'hybridation ملي كيوقع لنا ديك التهيج on peut alors visualiser directement la cible. يعني ديك الساعة ممكن أننا نلاحظوا directement ديك la cible que l'on va étudier en détectant. يعني ديك la cible اللي غادي ندرسوه أو ديك لي كروموزوم اللي غادي ندرسوهم ممكن أن نلاحظوهم مور l'hybridation. ملي كتوقعنا l'hybridation en microscopie يعني en microscopie à épifluorescente. Le signal généré par la sonde. هذه بالنسبة لا تكنيك دو فيش وهي غالبا يعني ما كنستعملوهاش بزاف. لا تكنيك اللي قلنا كنستعملوها بزاف هي لا تكنيك الاولى دا سيتوجينيتيك كلاسيك. بالنسبه لا تكنيك دو فيش ما عندناش يعني فيها لي زيتاب بزاف. هادو هما يعني لي زيتاب ديالها. قلنا اول حاجه لا فيش كونسيست ا ليبغيد دون سيكونس دي ان كتمكننا من واحد ليبغيد دون سيكونس دي ان ماركي افيك فليوريسون. ضروري خصها تكون يعني ماركي افيك فليوريسون. فين كتمنا هاد ليبريداسيون كتم يا اما سور ان بريباراسيون كروموزوميك او لا سور دي نيون اون انترفاز. هادو يعني فين كتمنا هاد ليبريداسيون. ملي كتم هاد ليبريداسيون ديك الساعه ممكن انك تفيزياليزي انك تلاحظ ديريكتومون لا سيبل ديالك في واحد الميكروسكوبي ا ايبي فليوريسونت. دونك هذه بالنسبه يعني الميثود دو فيش اون جينيرال. وحتى هنا طلبه كنكونوا يعني وصلنا لنهايه هذا الفيديو هذا وباش يعني ما نزيدوش نطولوا عليكم اكثر. وكنتمنى هذا الشيء هذا يكون مفهوم. وحتى اذا كانت يعني شي حاجه ما مفهوماش وما وضحاش بامكانكم تخليوا لي كيستيون ديالكم في الكومونتير وان شاء الله غادي نجاوبكم. ونتلاقاو في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله باش نزيدوا نديروا التتمه هذا الكور هذا يعني ندرسوا لي زانومالي اللي عندهم علاقه بالكاريوتيب ونشوفوا حتى ليميتاسيون اللي كيدخلوا لنا في هاد لي زانومالي هادو. دونك الله يعاون الجميع والله يوفق الجميع. وما نساوش تخليوا واحد جيم وابوني وتفعلوا الجرس باش يعني ان فوا نزل شي فيديو يطلع لكم ميساج ديالو. وحتى اذا كان يعني شي صديق او شي طالب يعني ما عندوش درايه بهاد لي كور هادو حاول تبارطاجيو معاه والله يعاون والله يوفق الجميع.